عليه. شوف الطفل يقول سني فأخذوا أبا بكر يضربونه في النعال. بدر المشاري أحد أشهر الشيوخ لأهل السنة يقول وجد علي ابن أبي طالب ناس يضربون أبا بكر أو عمر، ما أتذكر، لكن هم من الخلفاء الراشدين يضربونه بالنعال لحد ما اتفقوا شيء. الله يساعدك يا أخوي. رواية صحيحة، بدر المشاري قال لي، بدر المشاري حكاها، وفيديو لطفل يحكيها، وكثير من الفيديوهات. يعني تخيل تعطيه أبا بكر وعمر يم كعبة الله كبرها وتقولهم بالنعال. ليش؟ الفيديو ما يتحمل. في أمان الله. شيعة يعني نعبد الله ونؤمن بمذهب نبيا، شيعة يعني ما نأذي المصطفى ونترك وصيا، شيعة يعني نتبع الكرار وما نهار.